السلام عليكم خوتي، انا عاود جيت. حلقة اليوم راح تكون حلقة بزاف spécial. حلقة اول حاجة بما انه اليوم my birthday، اذا ما قلتليش happy birthday راح نسبك باش نتفاهموا. راني نقصر خاوتي، sinon هبطوا لتحت في les commentaires كتبوا لي happy birthday، يتمنوا لي امنية سعيدة. اليوم كنت قاعد نقصر في السناب منا، bon اللي ماش ضايفني في السناب نحط لكم السناب تاعي في l'écran، دخل اجوتيني منا، ياه تعرف publicité في الخفيف. donc واش حبيت نقول لكم خاوتي، بما انه jamais درت لكم story time، قلت اليوم بما انه my birthday قلت علاش ما ندير لكمش فكرة جديدة. وثاني parce que كنت قاعد نقصر في سناب، après كنا قاعدين نحكوا على مواقف وصوالح يضحكوا صراولي، تفكرت بزاف مواقف قلت علاش ما نحكيها لكمش، مادام jamais درت لكم story time. ويت خوتي اني عاود جيت، بما انه اليوم فيها حكاية وجبت لكم، شوف شوف جبت لكم حبه ليا حبه ليا حبه ليكم خوتي، كتبش عليكم جبت ربعه زوج كليتهم هنا، زيدوا شاركوني نتوما في حبه معليش normal ياك ماشي خسارة فيا. المهم خوتي خلينا ندسوها، ودوكا اللي كنبقى نقول لكم الكلمة الشهيرة تاعي، ويلا enjoy نخليكم على المقطع. البداية تاع الحكاية هذه كانت مع زوج صحابي، واحد اسمه ادم وواحد اسمه سامي. هذا ادم وسامي موالف يبانوا معايا في الانستغرام، donc جماعة الانستغرام ما يعرفوهم، راح نحط لكم post كامل مع بعض. كنا قاعدين في واحد من الايام حتى بانت لهم جماعة، قال لك علاش مادام راهو الصيف وكذا علاش ما نروحوش نبحروا. اي تفاهمنا قاعد تحمسنا كذا، قلنا علاش ما نروحوش نبحروا، قاعدين نخمو البلايص اللي نروحوا لهم منا. اي قال لك واحد اسمه ادم، قلنا كاين واحد البحر نعرفه، قلنا هذا البحر jamais رحت له منا علاش ما نروحولوش. قلت له خلاص فيها ماشي problème كاع منا كذا، تفاهمنا نروحوا له. اي البحر هذاك نحط لكم الفوتو تاعو، شو البحر هذاك باش تهبط له، ماشي زعما ماشي بحر كيما البحور الاخرين تدخل لهم direct ولا شغل جاي plage sauvage، زعما باش تدخل هذاك البحر لازم لك تهبط جبل هكا. نحط لكم الفوتو هذيك تاع البحر كيما قلت لكم. هاي المهم جينا رايحين وكذا، حنا ما كنا عارفين فيها والو، شغل صباحنا صباح بكري، قال لك نوض على 9 الصباح منا. ايا نضنا على 9 الصباح منا، وما حتى واحد فينا ما عرف، حتى واحد فينا ما راح لهذيك البلاصة. ايا جماعة ورانا ما راح يعرفوها، اسمها كابوروسو هاكا. ايا البلاصة هذيك، رحنا سقسينا كذا، ايا قال لك هذيك البلاصة جاية في كاناستيل، البلاصة تاع الناس تاع وهران منا راح يعرفوها. تقدمنا، نضنا وجدنا صوالحنا، وجدنا ماكلتنا، وجدنا صوالحنا تاع العمان منا. اول حاجة الاولى ركبنا في car، après ما ركبنا في car طلعنا في clandestin، après ما طلعنا في clandestin، شو الحاجة الاولى طاحت فينا مرا. après كي وصلنا هذيك البلاصة هذيك تاع اللي اسمها كاناستيل كيما قلت لكم، تفاهمنا شكون يخلص، خلصنا هكذا. après نزلنا، après هذا سامي واش قلنا؟ قلنا انا نعرف البلاصة خلوها ليا. اي حنا واش درنا؟ علاش قربت الميكروفون باليش. المهم كما حنا واش درنا، حنا رحنا تبعنا سامي، مادام قال لك سامي يعرف بلاصة وكذا رحنا تبعناه. راح نحط لكم التصويره تاع البلاصة هذه، حبست نوريكم، حبست باش تفهموا البلاصة كي دايرة. دوك نحط لكم التصويره في بينتر هذاك ونرسم لكم باش تفهموا. كيما قلت لكم، هذا كابوروسو جاي شغل بحر، بصح باش تهبط البحر لازم لك تهبط لواحد الجبل. تسمى الاولى تفوتوا هاد الغابة، après الغابة هذه راه جاية هنايا، راكم تشوفوا راني راسم شغل الغابة راه جاية من هاد الجوايه، كي جاية منا باش تبان في ال photo. mais شغل هاودي غابه، تكمل غابه، تكمل غابه، توصل اي توصل، كاين شحال من طريق، كاين moment طريق منا، طريق منا، ايوا كاين طريق كامل واعرة اللي يخافوا منها كامل الناس، لي هاد الطريق. ايوا سامي على اساس انه يعرف واش قالنا؟ قالنا تبعوني، قلنا خلاص نتبعو سامي مادام سامي يعرف وكذا، حنا تبعناه. اي سامي وين دانا؟ راح دانا بهاد الطريق. اول حاجة روماركيناها، حبسوا شو l'équipe راه يأذن، الله اكبر الحق، يكمل اذان نعاودو ليكم. bon l'équipe انا عاودو لكم واش حبيت لكم، اذا ما تصلي روح تصلي ودعي لي ثانيك في طريقك. المهم خوتي، خلينا نقولوا البينتر تاعنا وين راه؟ هاي والله هذا هو. واش قلت لكم l'équipe، كاين ثلاث طرقان، الطريق الاول، الطريق ال deuxième، الطريق الثالث. الحاجة اللي مكش على بالنا بها حنايا انه الطريق الثالث هذا هو طريق شغل جاي هكا طريق، كيما نفهمكم جاي معمر هكا بالحجر وكذا، سما كنت تحكم هكا فيك شما حجره قادر الحجرة هذيك تطيح بك normal، فاهمين؟ المهم مصور لي فيديو، اذا لقيتهم راح نحط لكم في الفيديو تشوفوهم. ايا واش صرا؟ هبطنا من هذيك الطريق ما كاش على بالنا حنايا، en tout cas ما كاش على بالنا. اي حنا قاعدين نتبعو في سامي، سامي بدينا منا قاعدين مكملين حنا على نيتنا، مكملين على هذا الطريق، طلعنا فوق هادي مشينا على هادي كدا، بقينا مكملين على هذا الطريق. تشوف الطريق كي داير اخوتي، حنا مشينا هادي كامل. après هنايا تشوفوا هنا طلع direct، ما كاش طلع direct، شو كاين دوره، après الدورة هذه تحطك منا. après كي وصلنا حنا منا ما كناش فاهمين l'équipe. اي لقينا واحد هنا لتحت في البحر، كان هنايا وقيله. ايا قاعدين يعيطوا له الجماعه، قاعدين يعيطوا له: صاحبي وين هبطاه منا هكذا، عيطوا له. ايا حتى وصلقوا السيد قاعد يزكي: لا لا، dangereux، ولوا على طريق. كي سمع dangereux قلبي حبس خوتي. ايوا خوتي ادم وسامي واش قال لك؟ قال لك: لا خلاص، فات فينا، جينا من الطريق، نكملوا. اي تفاهمنا كاع نكملوا كذا، قلنا خلاص نكملوا، رانا كاع هكا رجال، ما كاش معانا هكا في la famille ولا، نكملوا normal. ايا واحد قاعد يوصي في الاخر، قال له كل واحد يموت ولا، قال الخبر تاعك وصلوه la famille، ça y est. هذه هي خوتي، حنا شاش راجعين كيما هاك، جايين صريحين، اذا مت ولا وصل اخباري باللي مت و ça y est، normal. المهم خوتي قعدنا نحوسو وندابزو مع الطريق، تمشينا منا، عاود طلعنا على هادي، طلعنا على هادي، حتى لقينا باللي كاين كي طلع منا كاين واحد الهبطه هنايا، الهبطه هنايا جاية الطريق. شفتو هادي اللي قلت لكم جاية vrai واعره، هي الطريق اللي هنايا واعرة على كامل الجبل، على كامل الغابه، على هذيك واعرة على كامل الجبل هذا اللي فتناه، parce que شغل علاه شغل شفتو الاغصان كيما يقولوا لي يجي لاصق في الحجر لتحت هكا في التراب، الغصن هذاك 200 على الشجر هذوك. ايا خوكم واش يدير؟ normal هابطة هكا، يد منا يد منا، رجل منا رجل منا، خطره على خطره تحكم في الغصن parce que قادر تطيح. ايوا الضربه، ايوا الضربة خوتي، كنت رحنا نحاكم في هذاك الغصن، ايوا كنت راح نطيح من الجبل. ايوا لحسن الحظ كما يقولوا ادم كان قدامي. ايا ادم هذاك كش حكمت فيه بشعر هو تاني كيطيح بشعر، نروح في جوج درابي. الحمد لله ادم داك تفرج الفيديو هذا، ربي يحفظك صاحبي، سلكتني بداك النهار. اخوتي نتفكر نضحك اقسم بالله وبيا. هاي المهم خوتي كملنا هكاك، خطره نحكم بيدي، خطره تحكم برجلك، خطره ما تقدرش تحكم في الغصن هذاك. ايا وصلنا هبطنا من مور ما سلكنا. الحمد لله خوتي بلي البلاصة دي كانت vrai تستاهل، بلاصة شابه بزاف. بصح كاين خوتي ناس يوسخوا من الناس، ما ربي يهديكم خوتي، تروحوا بلايص كيما هاك ما توسخوش خوتي، خلوا البلاصة دايما نقية. après حنا واش بانتنا نصوروا، صورنا les vidéos منا، نحاول لكم les vidéos اللي صورناهم. صورنا des reels في الانستا ومنا. Donc جماعة اللي ماش تبعتني في الانستا دخلوا تبعوني في الانستا خوتي، الانستغرام تاعي تحت في ال description. المهم خوتي وصلنا لهاديك. ايا واش صرا خوتي موراها؟ قعدنا نفطرو هاكا، ناكلو منا انتيك، ناكلو بش. ايا مور ما كلينا وشبعنا وكذا، شغل تقاسمنا الماكلة، راكم تعرفوا كي تروح مع صحابك منا لازم هكا واحد يدير هادي، واحد يدير هادي، واحد يدير هادي، راكم كليتو. ايوا واش صرا؟ هادم الاولى قاعد يدابز هو وسامي، قعدوا يتفايتو، مانيش عارف، حاسبين راهم في mode de combat واقيلا. راكم تعرفوا خاوتنا الضحك تاع الولاد كيفاه، بالضرب منا سبعة بونيا دقش دقش. المهم ايا قاعدين يدابزو منا. ايا après سامي قلنا راني قاعد نتشمس. ايا تفهمنا انا وادم نروحو ندورو، رحنا درنا منا. après واش نكتشفو خوتي؟ حنا هادوك الطرقان اللي زوج اللي قلت لكم عليهم الاولى، هادو زوج، هذا وهذا، ما كناش نعرفوهم هكا خوتي. ايا نلقوا واحد المراة هي وولدها قاعدة تتبع فيه، شغل قاعدة هابطة تتبع فيه. قلنا خوتي شغل الطريق هذيك اللي فتناها impossible مراة تهبط منها، parce que الطريق vrai واعرة بزاف. وحنا شغل تشوكينا كيف هاد المراة قدرت تهبط. ايوا حتى نفهموا باللي كاين طريق هذيك اللي قلت لكم vrai سهلة بزاف. كانوا هابطين منها. رحنا سقسينا جماعة تانيك كانوا عادة كيهبطوا، parce que حنا هبطنا الصباح بكري كيما قلت لكم، كانوا عادة كيهبطوا، فهمونا باللي كاين طريق من لهيه منا. ايا فهمنا بلي تحشات لنا. مور ما طلعنا من هذيك الطريق خوتي، تخيلوا الطريق الاولى اللي هبطنا منها قعدنا بالك واش نقول لكم، بالك زوج سوايع ولا زوج سوايع ونص. وهذوك زوج سوايع ولا زوج سوايع ونص خوتي تبرونزيت انايا، تبرونزيت وليت كحلول. ايا كي جينا طالعين ومنا، ايا قلت انا شغل your boy ما تحشلوش خطره، تحشلو خطره، يقول لي غير الحمار تحشلوش خطره، انا ماشي حمار خوتي. ايا خوتي طلعت من هذيك الطريق. ايا وقلت هذا سامي خوتي ما نزيدش ندير عليه. تسمى واش تستنتجوا من هذه الحكاية خوتي؟ بلي البني ادم اللي كيما سامي ما ديروش عليهم. اسمح لي سامي داك تفرج في هذه الحلقة، بصح صاحبي ما نزيدش كاع ندير عليك. Donc خوتي اذا عجبتكم هذه الحكاية وحابين حكايات اخرين في هذا ال genre، ولا حابين story time اخرى. اكتبوا لي تحت في ال commentaire بلي عجبكم هذا ال style تاع les vidéos، وراح ندير لكم خطره اخرى على هذا ال genre تاع les vidéos. و à part ça l'équipe، ما تنسوش تدعموا هذا الفيديو بالضغط على زر like والاشتراك في القناة والجرس، وما تنسوش الشيكولا تاعكم خوتي. ويلا peace out، في امان الله، peace. Wrist now, that's a big move. Things going my